هذه القرارات السريعة كانت أسطورية، لكن هذه الرحلة كانت مختلفة. كان هناك شعور بالتشاؤم في الجو. شعرت بقشعريرة تسري في ظهري، لكنني تجاهلت الشعور. أنا محترف، لن أردع. دب الدياك عملاق بين الدبة، يزن أكثر من 1500 رطل، وهو أكبر حيوان مفترس بري على وجه الأرض. مخالبه أطول من يد الرجل، ضربة واحدة يمكن أن تسحق العظام. لقد رأيت آثار أقدامهم من قبل. لقد سمعت زئيرهم يتردد صداه عبر الوديان. أعرف القوة التي يمتلكونها. كان دائما يحافظ على مسافة آمنة، لكن اليوم كان للقدر خطط أخرى. عثر على فسحة